واتساب شباب، اليوم كالعادة والعوايد وكل مرة كالعادة رجعنا لكم مسلسل تونسي جديد. هذه المرة مش بطولة أسماء بن عثمان، هذه مرة بطولة عمك البحري اللي مثل في شوف لي حل. بالطبيعة معناها أي واحد تونسي يدخل يتفرج يعرفه معناها به. هذه المرة في دور مش هو، خاطر دوبا مش نحل الفيديو تسمعوا كلمة طول على الطاير. بطبيعة الحال كيك بحذا شكون، هز روحك وبعد عليه ولا حط الكيت، خاطر الفيديو كله كلام زايد يا الولاد. بين تعدوا المسلسل من غير ما نطول عليكم الهدرة، متنساوش ال like وال subscribe و let's go. حليب يا اخي تتقاعب ويلي ناري الهضره الهضره كي داير، واش قلت زي لي؟ التونسي والجزيري كي والله الا يتلاقاو حشوم مع بعض. عليك رانا خوت زعما. ايش تحب التونسي انت فيسع ما بالضبط؟ يتغشش خلي خوت. والجزيري يقعد يتقلب على واحد السيد كل سميتو احترام كلاب. اخوتنا قالوا لي الجزائريين رئيس اللي كلاب. تبعوا فيا زاد بالطبيعة. قالوا لك اسكن هنا. الله. شفتك السيد هذاك اللي قاعد وحده هذاك. هما هذاك السيد كله جزائريين. الله يرحم الوالدين. مروكي. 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 ليش؟ ديزولي. ديزولي مش جزائري. السلام عليكم. نقدم اعتذار للاخوه الجزائريين. مروكي. اعطيه على عسى راسه قاعد. مروكي. مادام مروكي اعطيه على راسه. عاش الشهر. شنو هي spécialité؟ سرقة؟